مرحبا بعد الجهات ان شاء الله باش رافقنا حتى لاخر المؤتمر ان شاء الله بعد المؤتمر الانتخابي. انا واحد من الناس فرحان على السيد مميش على ان شاء الله لوليداتنا الباقيين. لا اله الا الله محمد رسول الله. جدول الاعمال بعد تسجيل الحضور باش نحيل الكلمة رئيس الميدانية، وبعد ان شاء الله مزودين باش يقدموا الخدمات نتاعهم ونرحبوا بهم ويرحبوا بنا، وبعد باش نقوموا بعملية التكريم للهيئة التاسيسية اللي بنات الوداديه اللي بدات بها مجرد فكرة، وبعد معناها اسسوها وانطلقت، وباذن الله الواحد الاحد نبداو في تلاوة التقرير المالي والتقرير الادبي، وبعد يتفتح باب النقاش، وباذن الله بعد العشاء نبداو في المؤتمر الانتخابي اللي باش يكون حاضر فيه ان شاء الله اعضاء الهيئات الفرعية والهيئة التاسيسية المنتخبيه. وكان يسال شي بحذانا انا مرتي قربيه معناها تفضل وجهك كان تحب تعرف عليك وتعرف وجهك، قال الاخوة التاسيسية ويعرفوا الهيئة. بسم الله الرحمن الرحيم. نعرفكم نفسي فؤاد عيسى، رئيس جديد اطارات وعوان شركة نفط نابل. عندنا تقريبا شهرين من حين يعني تمت الانتخابات، بعد الازمة اللي صارت خذينا المشعل، وبالطبيعه احنا جينا هنا كضيوفكم ومن طرف الهيئة الموجودة حاليا ومن طرف الجامعة العامة للنقل، والطبيعة رانا نتعلموا من شركة النقل التونسي اللي هي الام الشركات الكل الجهوية، احنا نعتبره بنت من معناتها هي امنا، رانا نتعلموا منكم. اما عندنا بعض الحاجات قاعدين نعملوا فيهم ان شاء الله اليوم بالتجربة اللي عندكم نجموا نعطوا حاجات جديدة، نعطيو شنو اللي عندنا في الظرف الوجيز اللي عملناه، وبارك الله فيكم على الاستدعاء، وان شاء الله مرة اخرى نستدعوكم وراهم بحذانا، وانتم راكم في ولاية نابل، وعلى الرحب على الشعب الناس الكل بحذانا، راي ولاية نابل وطن قبلي يلمنا الناس الكل ودار الناس الكل، ومرحبا بكم جميعا، شكرا. في البداية نحب نشكركم على الحضور هذايا. نحب نشكر منخرطي واعضاء الهيئة الفرعية والهيئة الرئيسية لوداديه نقل تونس. نحب نشكر الهيئة التاسيسية لوداديه نقل تونس. نحب نشكر الجامعة العامة للنقل، شرفتونا الكل بالحضور. نحن اليوم في مؤتمر الثاني لوداديه نقل تونس. الحمد لله رب العالمين، ربي كرمنا، حضرنا في المؤتمر الاولاني وهذا المؤتمر الثاني. الوداديه تأسست في نوفمبر 2011، اول مؤتمر كان في افريل 2014، اليوم عندنا 5 سنين على راس الوداديه. وقت اللي شدينا الوداديه من اهم الحاجات ومن اهم l'objectif اللي كنا حطيناه قدام عينينا حبينا نوصلوا له، هما ثم حاجتين كبار اللي هو الحي السكني. تمنينا انه نحن نرجعوا كيف قبل، كيف ما كان قبل عند الكوبانيه، كان ثم احياء هذيك تتسمى كيف حي الجيش، كيف حي الضباط، حبينا نعملوا احياء. وثم الحاجة الثانية انه نحن حبينا نعملوا نادي ثقافي يلم المنخرطين وداديه نقل تونس وعائلاتهم، سواء لل sport، سواء للترفيه، سواء لطلب العلم زاد اذا كان امكن. ان شاء الله نحن اليوم مازلنا ما كملناش وما وصلناش للهدف الثاني. الهدف الاولاني ولله الحمد برمجنا وعملنا، اخذنا اراضي وقسمناهم وبعناهم ولله الحمد وبنسبة نجاح عالي. ان شاء الله الهيئة اللي بعدنا تتواصل على نفس النسق وان شاء الله خير منا، وان شاء الله يحققوا الهدف هذاك. الاهداف المشاريع الاخرى، المكتبة النموذجيه pilote، ولله الحمد منها كل عام من حسن الى احسن، وقاعدين نقدموا وقاعدين ثم منخرطين عندنا. تعرفوا انتم كي نبداو خارجين في الصيف ناس تبدا يعني بارك ربي في العودة المدرسية. بالتوافق مع ال pilote وفقنا ربي، نحن عملنا ال pilote وعملنا البومي، وهذوما من اكبر الشركات الموجودة في تونس. انسان في حاجة اللي تمس direct، هذا المقصد نتاعنا نحن الاصل. حاجة ثانية مثلا الرحلات. ثم عندنا النشاط السياحي، النشاط السياحي فيه السياحي اللي نحن مثلا نتاع الوتله ونتاع الديار ونتاع التصييف، ولله الحمد خدمنا مع agence J'aime Voyage اللي هي J'aime Voyage نشوفوا اليوم في الحمامات عنده تقريبا 4 ولا 5 وتله على يعني من اكبر ال agences. علاش نحكي في الكلام هذايا؟ على خاطر ساعات يسالونا شبيكم تتعاملوا مع ال fournisseur الفلاني ولا مع l'agence الفلانية ولا مع كذا، راهو ماهوش استعباطي، نحن ما عندناش برشا فلوس، نحن كان نشوفوا الفلوس والميزانيه نتاعنا، قوة الميزانية في شوية منخفضين معاها في négociation ناخذوا حاجات باهيه، انها تتكلف لل adhérent حاجة حلوة وحاجه في المتناول ويكون بها فرحان. عمرنا خدمنا في اوتيل عادي، العام الثاني حسنا ل 5 étoiles، من العام الثاني الى يومنا هذا من احسن العمارات الموجودة عندنا في تونس، ونتعاملوا مع احسن agence تقريبا في تونس المخاطين. هذا حاجة من الحاجات اللي نحن خلاتنا ننجحوا نوعا ما، باش ما نقولوش نجحنا برشا، نجح النقابات اللي كانوا الدعم بأتم معنى الكلمة الامتداديه. يعني نحن وقت اللي وصلنا في 2015 2016 تقريبا، يعني وصل الدعم معناش. شكرا للنقابات اللي كانوا واقفين وكانوا سند الودادية نقل تونسي بقطع النظر على الاشخاص. يكونوا بحذانا اللي هما حلونا الباب باش تكون ثم حاجة اسمها وداديه نقل تونس. اليوم نحن مش نسلموا المشعل ثم ناس اخرين باش ان شاء الله يوفقهم ربي ويعملوا. بحذانا اخونا محمد تركي كاتب عام جمعية النقل، مرحبا به ونشكروه على تلبية الدعوة. بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بالضيوف الكرام. باسمي وأصالة عن نفسي نحب نشكر الودادية تاع نقل تونس اللي مكنت لنا الفرصة باش نحضروا المؤتمر نتاع ودادية نقل تونس، وهذا شرف لينا كبير برشا، ونعرف اللي الودادية راهي تزيد تلم لحظة كبيرة، يعني تخرجوا مع بعضكم وتصيفوا مع بعضكم، وهذا هي الباهي مع الضغط اللي نخدموا فيه والواحد التفريق والواحد يجي باهي. نحب نشكر الهيئة التأسيسية على هذه الودادية، وإن شاء الله الهيئة المتخلية واللي باش تجي إن شاء الله تعمل خير وربي يوفقكم في مؤتمر. هاي سي وجهي. تحية للهيئة المديرة المتخلية، تحية للهيئة الفرعية، تحية لأعوان شركة نقل تونس. كيف نقولوا أعوان شركة نقل تونس نقولوا مناضلين قطاع النقل، مناضلين شركة نقل تونس. في البداية نحب نقول اللي الودادية هذه تعتبر مكسب داخل شركة نقل تونس، ونحن في أي مكسب يقدم بالأعوان رانا ما نجموا كان نكونوا معاه كإطارات نقابية، كجامعة عامة للنقل، كاتحاد عام تونسي للشغل. نقولوا الظروف اللي يعيشها خدام، الظروف بالحق نعيشوها صعيبة هذايا، وبالحق تحية لكل لأن بالحق ما فرهدوش، وحتى في العودة المدرسية الودادية تقدم في خدمات باهية باش نقصوا من الشارع، خاطر نعرفوا كتلة الأجور تداولت الودادية بالمكاسب اللي جابتها. نحبوا نعطيو بلاصة صغيرة على وضعية القطاع، حكم نحن نتنافسوا وكمنظورين الاتحاد وكمنظورين الودادية نعرفوا اللي الوضعية خايبة باش تعيشها شركة نقل تونس، وكيف نقولوا شركة نقل تونس نقولوا قطاع النقل، قطاع النقل هو قطاع حيوي واستراتيجي داخل الاتحاد وداخل شرايين الاقتصاد التونسي. صحيح تعيش ظرف استثنائي وظرف اللي هو يعتبر ظرف خايب برشا. في الآونة الإسرائيلية معناها les salaires كان قاعدين يوصلوا مؤخرين، وخونا سنين قال اللي في 3 سنين هذوما ماهمش قاعدين ياخذوا في الدعم ال subvention تاعهم، بارك الله فيهم خاطر يعرفوا اللي الظرف نتاع المؤسسة خايب برشا، قاعدين يدزوا بالظروف اللي عندهم، هذا ما نجموا نقولوا كان نشكروهم عليه. ان شاء الله كي نسمعوا 4200 منخرط داخل ودادية شركة نقل تونس راهو ما كانش باهي، معناها حاجة باهية. نقولوا راهو الشركة نتاعنا مستحقة ولادة في الظرف هذايا، وكيف نقولوا هيئة فرعية ولا نقولوا ونخرجوا من المربع الخايب اللي قاعدين نعيشوا فيه توا. الهجمة على الاتحاد والهجمه على الهيئة الفرعية، الهيئة المديرة، الهجمة على الهيئة الفرعية، وتسمع كان التشويه والتشويه والتشويه. message كمكتب تنفيذي للجامعة العامة للنقل كاتحاد العام التونسي للشغل، راهو قطاعكم مستهدف. راهو يلزم اليوم اللحمة علاش؟ شكون الوداديه شركة نقل تونس على الدعوة هذيا، وان شاء الله يتعدى مؤتمر كيما نقولوا مؤتمر، نقولوا شفافية المؤتمر، والمؤتمر سيد نفسه ديمقراطية المؤتمر، وان شاء الله نخرجوا فرحانين بعد المؤتمر، ونحبوا زاد الاستمرارية داخل الهيئة المديرة ونقدم نحو الافضل، خاطر نحو الافضل راهو نحو الخدام. بارك الله فيكم ومشكورين. كما كان ولا عندنا سليم السابق رئيس وداديه، هو اصلا ما كانش معروف، اما ولا معروف بفضل الوداديه، وهذه سنة الحياة والدنيا، معناها مش حاجة جديدة، فهمتني؟ نحب نقول حاجة، راهو ما كانش ينجم يكون معروف الا ما كانتش وراه équipe وراه تخدم في الظل. هذه خذوها قاعدة، نحكي على ولاد الجدد باش يطلعوا وعملوا المستحيل باش ما يفكها حتى حد، وراهي هي نفس الجانب الاجتماعي والترفيهي والنفسي. كنت قبل نخدم في الادارة قبل ما نولي اطار، كي تجي معناها دور تاع وداديه للاطارات انا قلبي يولي يبكي على روحه، ما يحب روحه. وكيما نحن صنعنا سليم بالسابق، انتم حاولوا تصنعوا حاجة اخرى خير سليم بالسابق. باهي نبدلوا شوية جو عاد يزينا عاد، فهمتني؟ المزاولين تبارك الله بحذانا لهنا، و apparemment حسب ما سمعت اللي هما عاملين شوية cadeau ات ووزعنا لكم شوية ارقام، وان شاء الله كل واحد ربي يزاره. نبداو ان شاء الله pilote باذن الله الواحد الاحد. كان تحب الاخت تاخذ كلمة بسان شاي يجي بحذاها تاخذ كلمة، تعرف pilote وشنو هي قاعد يرحم والديه، وتعرف الغسره نتاع راس العام في ال rentrée scolaire شنو يصير. أنا جيت باش نتعرف على الهيئة الجديدة وعلى الناس الحاضرة الكل، ونحب نقول حاجة اللي العلاقة بتاعنا مع ودادية نقل تونس راهي تجاوزت علاقة مزود وحريف، بل احنا نتعاملوا اخوة مع بعضنا. توا عندنا 4 ولا 5 سنين مع بعضنا ما شاء الله، تعرفنا على عباد طيبين. شو نقول، حتى بخلاف ال rentrée ولينا كي واحد ما يجيش نفقدوه ونسالوا عليه شبيه ما جاش شبيه ما خذاش. donc انا فرحانة اليوم برشا باش استدعاونا للمؤتمر، والاستمرارية هذه والتداول على السلطة حاجة باهيه. vraiment انا فرحانة برشا بالخدمة معاهم، وكأنا مزود شنية مشكلتي اللي في خلاصي الحق مريق مع ودادية نقل تونس. باش نقول انا فرحانة بالخدمة معاكم، وبارك الله فيكم على الاستضافة مرة اخرى. الف فيه تقريبا فيه زين، فيه هوندا. اسمع يلزمني نطلع هكا راني قصيرة. عسلامتكم الناس الكل. اول حاجة merci pour l'invitation، c'est un honneur راني نكون بحذا une équipe محلاها هكايا، سليم سادة خونا و l'équipe الكل خواتي، ونقول لكم برافو وان شاء الله بالتوفيق. انا je me présente فريد بن عمران، je suis propriétaire de la librairie L'Écolier. En même temps, nous sommes une partie de Bomi, je suis actionnaire في Bomi. Et je suis présidente d'un groupe اسمه Amicalement Vôtre في 32 enseignes بما فيهم من كل domaine، فما شكون في الكرا هونداي في زين محل boutique et cetera. نتشرف بكم الكل، merci pour l'accueil، يعطيكم الصحة وربي يوفقكم واحنا بحذاكم، ميرسي. دور وريهولي كل 46 رقم 46 على شكون؟ رقم 46. هكا خير. زيد. وريها يا عبد الحاج. استنى قول ال numéro يقراه له. 38 38 رقم 38. هات شكون؟ صلى الصبح هذا. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. نرحبوا بكل الضيوف اللي معنا اليوم، نرحبوا بالجامعة العامة للنقل، نرحبوا بجميع الحضور. قدم روحي محمد القصوري، مؤسس ودادية شركة نقل تونس. أنا وبعض الأخيان بالطبيعة اللي ذكرهم توا الأخ معايا في الودادية أسسناها مع بعضنا، وهذا كان معناه إنجاز تاريخي بأتم معنى الكلمة، أو بعض النخبة فقط. يعني ممكن أعوان شركة نقل تونس ما كانوش يتمتعوا بحاجة اسمها ودادية، وما كانش عندهم أنشطة ترفيهية ولا ثقافية ولا اجتماعية ولا رياضية، معناتها ما كانوش يتمتعوا بحتى شيء. هي بداها سي محمد القصوري اللي ما ينكر حتى واحد، وبدينا بشوية بشوية ومعناها وصلنا القانون الاساسي نتاع الوداديه نعملوا فيه في قهوة، من قهوة لقهوه نعملوا في الواحد. المجهودات الاخرين فهمني بدات تتطور بشوية بشوية اللي ولات معناها وصلنا للشيء اللي وصلنا فيه اللي وصلنا له توا، وان شاء الله من حسن الى احسن. والسلام عليكم. خبرة. جميع الممثلين الذين حاجة تفرح فكرة حلوة حق وتواصل. نشوف شيء هذا شوف الممثلين الذين مرحبا بكم. الله يبارك. السلام عليكم. ساعة يعطيكم الصحة كبداية سليم ونجيب اللي معايا يعطيكم الصحة على التكريم اللي صار هذايا. ان شاء الله اللي كنت لكم بعد تقدم اللي قدموه هو خير، احنا ديما نطمعوا فيما خير الموجود. وبالله كلمة الشركة راهي نتاعنا نخدموها قد ورد كما الودادية نتاعنا نحافظوا عليها راهي هذيك رزقنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سي رياض، أنا مانيش من المؤسسين، خلطت على القطار وهو يسير مع خويا محمد السوري، شاركت معاه ومع خويا المنجي ومع سي محمد وسي حمادي العرفاوي وما جاش، خلطت عليهم خلوط وصلنا ثنية. نعمان الشوادي هيك كان نائب الرئيس، وان شاء الله قدمنا اللي لازم في الفترة اللي شديناها. وفي المؤتمر الاولاني حضرنا فيه الاولاني قدمنا المشعل ان شاء الله للهيئة المديرية الحالية، وهذيك سنة الله في خلقه، معناها كل واحد يجي يؤدي الواجب نتاعو، وان شاء الله قدمنا اللي لازم يتعمل. وبارك الله فيكم على المبادرة بالنسبة للهيئة المديرة اللي فكرت في المؤسسين الاولانيين، خاطر البوادر الاولانية كانت مع هما، ولولا فضل ربي سبحانه وهما اللي سخرهم باش وصلنا احنا لهنا، باش الناس توا الاعوان نتاعنا قاعدين يتمتعوا من النشاطات اللي قاعدين نمارسوا فيها تو. شكرا وبارك الله فيكم ويرحم الجميع. الاساسي اللي هو يتمثل في الاتحاد العام التونسي للشغل، كان سند لنا عبارة بالنسبة لي انا جنود الخفاء، يعطيهم الصحة ويرحم والديهم معنا على الادارة. نمرو 15 15 رقم 15 شوقي كثير. نمرو 4. نمرو 4. نمرو 4. نمرو 4. عندك انت؟ ايش؟ نمرو 4. محمد علي. مشاكل هو قايد عزوز. ايش شكري؟ ايش شكري؟ شكري ثاني. توفيق على اخونا شكري. طيب باهي عاد باهي. في تونس بالرسمي صاحبها في تونس، الناس كلها تعرفني وانا ما نعرفهمش. فهمتني؟ انا فرحت برشا برشا عيطوا لي يعني شكري وانا ما نعرفهمش وعمري ما ريتهم. الحمد لله رب العالمين، معناها جيت مع رجال وحبوني وحبيتهم من غير ما نعرفهم. ان شاء الله ربي يقدرني هذاك هو هذاك المستوى هذاك الجهد اللي عطوا لي ربي، والحمد لله انا فرحان برشا برشا برشا. الناس كلها فرحان بهم وقت المركب ما عندي ما نقول. بارك الله فيك. اما سامحني نحب معاك انت خويا ابو يوسف زاده. باش نهبطها معاك ال question. قولوا له باي. قولوا له 26. 26. انت 26. ترى النوم. زيد دور مليح، زيد من الوسط من الوسط. نمرو 7. نمرو 7. نمرو 7. صهيب قطر. صهيب قطر. عندك بلايه؟ بلايه عندك؟ هاتوا ولدي اعطيني غاية تبيعها؟ يعطيك الصحة. هاي برا توا راي برا راي. رقم قداه؟ رقم قداه؟ 59 59 رقم 59 59. احشم احشم. ما يحشمش يفوز. 59. هي جت في وقتها المرة غلطانة. حاجة دمار. لكل مخالطيها بما وصل إليه هذا المكسب الاجتماعي والترفيهي من توفير عدة أنشطة وإمضاء عدة اتفاقيات بإدخال الفرحة للأعوان وعائلاتهم. وبتكاتف الجهود لدى الهيئة الرئيسية والهيئات الفرعية دون أن ننسى مجهودات بعض المخالطين، استطاعت ودادية نقل تونس مواصلة إشعاعها وسط هذا الخضم والظروف بتقديم أحسن الأنشطة، كما تعبر الودادية عن شكرها وامتنانها لكل من ساهم في هذا من قريب كان أو من بعيد، كما تخص بالشكر كل من الرئيس المدير العام لشركة نقل تونس ومسؤوليها لتيسير سير عملها، كما تعبر على تقديرها لمجهودات النقابات صلب مؤسستنا المنضوية تحت راية الاتحاد العام التونسي للشغل. 2018 بتنظيم رحلة إلى أوروبا شارك فيها 12 مخالط قاموا بجولة لعدة بلدان أوروبية في إطار نشاطاتها الرياضية. الودادية بتمكين فرقها الرياضية من المشاركة في بطولات متنوعة ضمن المنظمة التونسية للرياضة والشغل ومشاركة الفريق في بطولة الأولية أين وقع تهيئتها والتفويت فيها للمخالطين وغير المخالطين. مع بداية 2019 نظمت ودادية رحلة إلى مدينة الحمامات بالنسبة للإمبريال في جانفي 2019. معناها ما خديناهاش 100% كيما les factures، كيما معناها باش نعرفوا ال facture كيف. بالنسبة لنزل المراد سقانس الدعم نتاعو كلفنا 55 مليون و515، مشارك فيه 116 عائلة. بالنسبة رحلة تركيا شارك فيها 17 منخرط. معناها صبيت العملات نتاعنا باش نسكروا العجلة نتاعنا ونبداو في جديد. نحاولوا باش نعاودوا ندوروا العجلة بنفس المستوى ممكن أحسن بانتظار الدعومات اللي باش تعطينا. شكرا. نحن اشترينا القرض الدولاري في جلسة عامة نتاع 2017 وعملنا فيها المحضر الجلسة نتاعها. اليوم نحن اشترينا أرض جديدة اللي تابعتها ما نعرفش normalement الأغلبية تعرفوا الحيثيات نتاع قطعة الأرض. بطلب من العوان على خاطر الأولى ما كفاتش، عاودنا خدينا نفس ال titre اللي بجنبه مع نفس المولى خديناه، ولله الحمد هو تقريبا تشري وخدينا الملكية نتاعو البارح، كلمنا شكون في دفتر الخانة، ولله الحمد يعني الملكية خرجت باسمنا، بدينا نبيعو لكن نستناو في الاوراق حتى تعثر. البارح وين حضرت الاوراق يعني يلزمنا نعملوا الجلسة العامة نتاعنا ونعملوا النقطة نتاع المصادقة في التفويض في العقار هذا. عندنا ثقة عند العباد انه نحن يوصلوا يعطونا 2 مليارات قبل ما يشوف تراب، نحن خدينا الفلوس ومن بعد شرينا تراب ومن بعد فوتنا فيه. العمرة برا، هذه عندهم فلوس، نحن ما عندناش، شنو باش نقدم؟ انا وقت يجيني l'agent يقول لي نحب نشري تراب، مش نمشي نعمل، نقول انت مش تبيع لي، يا تبيع لي حاجة صحيحه يا ما تبيعليش. دفعت فلوس كاملة وخذيت تراب. L'avantage وين l'avantage؟ شنو عندها؟ l'avantage اللي يشريها ب 100 وبيع ب 100. خويا ولد دورتي ونعرفوا نظيف ونعرف المكتب هذا كله نظيف، mais نحكيو نحن راهو تو. انا كي نخدم على projet نخدم عليه على شهرين على 3 شهور باش ينجح، خاطر هذا فيه sécurité للعباد باش تجي، في حماية، في امن باش يجي يحمي، وثم فنانين باش يجيو. المدة اللي استعملتها انت والبقعه اللي باش تفرغ فيها تساكر ولا البقعة باش تفرغ فيها l'affiche عملتها في جمعه ولا في 10 ايام، ما تعملش راهي جمعه ولا 10 ايام حفلة، راه ال projet اللي خدمت عليه انت projet كبير برشا، زاد الفلوس اللي مشيت الوليد ولا مشيت خسرناهم نحن. كيفاش رجعتهم fournisseur ولا؟ لا ما خسرناهمش. لا شمس مش معاك. ليش نقول لك حاجة؟ بابا بالاخر ناخذ شوية، استنى. ما كي يبدا واحد في وسط الهيئة، استنى. كي يبدا واحد في وسط الهيئة وتحسه مخوز، يحب يدخل ويحكي معاك وبعد يمشي يهز كلامي يعاود يبدله باش يضرب بيك راسه براسه مش عارف شنو. جاني السي باسمه رزقال. جاني قال لي الحفل. ماشي في risque. عنده ثنيه اخرى تخرج، اما انت وداديه كيفاش تاخذ في risque انت؟ انت في الاخر راك جمعية. انت ال risque اللي يا اما عندك المليارات باش تاخذ risque بها. اي عندي سمعتي. نحن نحكيو نحن تو في عملية ما نحكيوش بالسمعه. لا يا وجيه اي فهمتنيش. نحن كي دخلنا تنجم شكون ينجم يمشي وحده بالكلمة تو يمشي لاخواته ولاد عمو يمشي يلم 2.5 مليارات. ما ثماش. نتحدى اي واحد يجيب 200,000. انا وقت اللي جينا هبطنا انت اليوم على راس وداديه في مؤتمر سيد نفسه، نجم تكون موجود نجم تكون ماكش موجود. يرحم والديك. باش يجي بعدك ما عنده. نحن مهل ونحن نتعاقدوا بالواحد نتاع بالتهيئه نتاعو. تقدم demande راهو 27 سنة. اذا كان ثم des conventions تصير، ثم الدفاع يمشي لا فيهاش ياخذ. عبارة publicité انت فما ارض جيت السيد انا ولا وجيه ولا اكس يحب l'impresario. قروشي كعب شكون يعرف؟ مش نعرف l'impresario جايب لنا زوز فنانين اللي هما سمير و لا امنه وحدها وبلتي وامنه وحدها. طلعنا وهبطنا هما بيتهم اللي كانوا في الحفلة جبناهم اللي عملنا خدمنا بهم l'impresario. جبنا بلاتو ببلاش. خويا يعطيني فلوسي انا دافع عربون. خليني نجيب لك بلاتو، جيب بلاتو. 51 51 شنو هي الشيكة؟ جاب ربي الزهر اللي خديت. يا عروس كبيرة عاد. بومي بومي. 35 35. يا سي وليد مبروك. باهي باش نربحوا الوقت جماعة يدير 14. النقطة الأخرانية قبل تشكيل هيئة مجتمع الانتخابات بعد. وريه سي وليد وريه. شكون ينجم يطوع ان شاء الله مبروك. الفرعية. شنو هي الرحلة هذه؟ جنوب تونس. coupe الجنوب. رحلة للجنوب. الجنوب الموجود عندي. 12 ولا حسب 13؟ 37 37 37. 37. يسترك يا غالي، قول لهم ما تنساوش باش تعملوا abonner في ال chaîne توانسة avec محمد هرلي. هذاك هو اللي قالوا محمد هرلي. 20 مليون 950.